المظلة الحمراء. هطل المطر، فقال الأرنب: ليس مع رفاق مظلة وقد يبتلون. حمل الأرنب مظلة حمراء وانطلق. في الطريق رأى بطة فصرخ: أسرعي واختبئي تحت المظلة. قالت البطة: شكراً، أنا لا أخاف المطر. بعد ذلك رأى ضفدعاً فصرخ: أسرع واختبئ تحت المظلة. قال الضفدع: شكراً، أنا لا أخاف المطر. اشتد المطر، فبقي الأرنب ممسكاً بمظلته الحمراء. في الطريق رأى دجاجة فقال لها: اختبئي تحت المظلة. قالت الدجاجة: حسناً، شكراً لك. ثم وجد الأرنب والدجاجة سنجاباً وقنفذاً مبللين، فصاح الأرنب: اختبئا تحت المظلة. فأسرعا للاختباء. اختبأ الأصدقاء معاً تحت المظلة ومشوا إلى بيوتهم بأمان.